النبي صلى الله عليه وسلم في فعل الذكر في رجل من هؤلاء المؤمنين، وكان الذكر سببا في أن يأخذ جائزة من أعظم الجوائز يوم القيامة. بس الذكر هنا له حال، له وصف، مش ذكر بس. وإن كان الذكر فقط محمودا ويأخذ عليه الإنسان حسنات لا شك، لكنك محتاج إلى أن تجاهد نفسك إلى أن تصل إلى هذه الحال. في السبعة الذين يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، قال النبي صلى الله عليه وسلم في آخرهم: ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عينه. ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عينه. خاليا